بسم الله الرحمن الرحيم. ضمن مادة التغذية الرياضية لطالبات وطلاب المستوى الثالث قسم التغذية السريرية بجامعة الأزهر، نقدم اليوم الجزء الثاني من الوحدة التاسعة والأخيرة، وهي بعنوان Diet Planning. Nutrient density, the key to adequate micronutrient intake. دائما الاعتماد على الأغذية التي تحتوي نسبة مغذيات أكثر تعتبر مهمة جدا في تصنيف وفي أداء الرياضي وأيضا في تخطيط الوجبة الغذائية. The key to eating nutritious without consuming excess calories is to choose food that have a high nutrient density. Density as used in this term refers to a relatively high concentration of nutrients in relation to total calories. In other words, a nutrient-dense food is rich in nutrients for the amounts of kilocalories it contains. Table 10 compares the nutrient density of skim milk and whole milk. إذا هذه نقطة مهمة جدا، هو أن الرياضي يجب أن يفكر دائما، أو حتى الفرد غير الرياضي يجب أن يفكر دائما بالأغذية الغنية من حيث المغذيات الموجودة بداخلها. اختيار أغذية تعتبر فقيرة من ناحية المغذيات هذا يضع الرياضي في حالة من التحدي لحصوله على نسب مرتفعة من الطاقة، وأيضا لا يحصل على النسب الملائمة من هذه المغذيات بناء على كمية الإنرجي. Both types of milks are good sources of many of nutrients shown, in particular proteins and calcium. Skim milk is a nutrient-dense food because it's rich in nutrients relative to the caloric content. مقارنة بكمية الطاقة الموجودة في السكيم ميلك، هنا نسب مغذيات مرتفعة جدا وبالمقابل كمية انرجي أقل، لكن الهول ميلك يعطينا أيضا نسب مرتفعة من المغذيات ولكن أيضا بالمقابل نسب مرتفعة من الانرجي. Fresh fruits and vegetables are typically nutrient dense because they are rich in vitamins and minerals and low in kilocalories. Whole grains, beans and legumes, low-fat meat and poultry, fishes and non-fat or low-fat dairy products are also nutrient dense. إذا في المقابل لدينا أغذية غنية جدا مثل اللو فات ميت، مثل البلتريز، مثل الفيشز، غنية جدا في المغذيات ولكنها أيضا تحتوي على نسب منخفضة من الانرجي. A food does not necessarily have to be low in kilocalories to be nutrient dense. مش بالضرورة الأغذية التي تعتبر غنية من حيث المغذيات يجب أن تكون فقيرة من حيث الطاقة. For example, almonds are considered a nutrient dense. اللوز، بالأخص اللوز الذي يعتبر جاف، هنا لدينا فيه كمية مرتفعة جدا من المغذيات وبالمقابل لديه أيضا كمية هائلة جدا من الطاقة in relation to the amounts of kilocalories. لديه نسب مرتفعة من فيتامين E، ولديه نسب مرتفعة من الفايبر والمغنيسيوم، وأيضا لديه نسب مرتفعة في الطاقة. Nutrient density of skim and whole milk. هنا الفروقات الموجودة بين السكيم ميلك وما بين الهول ميلك تقريبا لنفس الكمية لنفس الوزن. الانرجي في حالة الهول ميلك 146 مقارنة بكمية الانرجي 91. ما دون ذلك هنالك النتائج متشابهة من حيث البروتين، الكربوهيدرات، الكوليسترول، الكالسيوم، هنا الايرون، هنالك نفس النسب تقريبا. الفروقات تبدو واضحة جدا بكمية الفات وبكمية الكوليسترول. هنالك فرق واضح في كمية الدهون وفي كمية الكوليسترول. هذا هو الذي يعطي فرق الطاقة ويعطي الكثافة أكثر بالنسبة للسكيم ميلك مقارنة بالهول ميلك. A primary goal of diet planning is to create an eating pattern that provide all the nutrients needed while providing the appropriate amount of calories, and the nutrient-dense food are an important elements in meeting these goals. إذا من النقاط الأساسية هو أن نعطي كمية الطاقة الكاملة، نعطي كمية الفيتامينات والمعادن الكاملة، ويعتبر الأغذية الغنية بالفيتامينات والمعادن مصدر أساسي وعنصر أساسي في تكوين وتخطيط الوجبة الغذائية.
The athlete's diet must be adequate in both kilocalories and the nutrients to support training, because many athletes are trying to attain or maintain a low percentage of body fat. They cannot afford to overconsume energy. Therefore, their diet must contain food that are nutrient dense. It's not difficult to determine the amounts of kilocalories, carbohydrates, protein, and fats needed by athletes for a training competition. لا يعتبر صعب حساب هذه الكميات، ولكن الوصول لها من خلال الأغذية في بعض الأحيان بناء على طبيعة النشاط الرياضي ممكن أن تمثل نوع من التحدي. The challenge is to translate those recommendations into food choices while living in an environment where low nutrient dense food are inexpensive, widely available, highly advertised and tasty. الأغذية الغنية بالطاقة تعتبر مذاقها جيد ورخيصة أيضا في الثمن. طبعا بالمقارنة مع الأغذية التي تعتبر غنية بالمغذيات، هنا ممكن أن يكون لدينا الثمن مرتفع، وأيضا الطعم ممكن ألا يكون بالجودة الملائمة. Skim milk is a nutrient dense food because it is rich in nutrients relative to its caloric content. هنا كمية المغذيات الموجودة مرتفعة، وأيضا كمية الانرجي في حالة اتزان هائل جدا مقارنة في الهول ميلك الذي يعتبر غني في المغذيات وأيضا غني في الطاقة. هنا من الأغذية الغنية من حيث المغذيات والمحتوى الغذائي الهائل. هنا nutrient dense foods are an important element in meeting diet planning goal. من الخطوات الأساسية في تخطيط الوجبة هو اختيار الأغذية المحتوية على نسب مغذيات مرتفعة. Nutrient density of sugar and alcohol تقريبا في الأغذية التي تحتوي على الكحول أو تحتوي على الوايت شوجر، الفروقات الموجودة بينهم تقريبا يعني نسب متعادلة ما بين 1 ounce of fluids وما بين 1 teaspoon of sugar. الشوجر بيعطينا تقريبا 45 كيلو كالوري، 45 كيلو كالوري، في المقابل الكحول في حوالي 1 اونز بيعطينا 82 كيلو كالوريز. نتذكر انه كل 1 جرام من الشوجرز يعطينا 4 كيلو كالوريز، في حين انه 1 جرام من الكحول بيعطينا تقريبا 7 كيلو كالوريز. الكربوهيدرات تقريبا بيعطينا نسب مرتفعة جدا، ولكن حوالي 12 جرام من الكربوهيدرات موجودين في 1 تيبل سبون في ملعقة طعام واحدة. هنا يوجد به نسبة قليلة من الكالسيوم، ولكن هنالك فروقات واضحة جدا بكمية الإنرجي التي يمكن أن نحصل عليها. لذلك بعض الرياضيين ممكن أن يفضل تناول بعض الكحوليات كمصدر سريع، بالأخص أن امتصاص الكحول يتم بسرعة شديدة جدا، ومن ثم يعطي حرارة ويعطي حرق للطاقة سريع جدا. It's a challenge to consume a nutritious diet when low nutrient dense food are inexpensive, widely available, highly advertised and tasty. إذا كانت الأغذية التي تعتبر إلى حد ما شهية من حيث الطعم ورخيصة في الثمن متوفرة وبكثرة، هنا من الصعب جدا الإقناع بتناول أغذية قد تعتبر أقل جودة. صحيح بالقيمة الغذائية أفضل، لكن من ناحية جودة الطعم والسعر مكلف أكثر. Translating nutrient recommendations into food choices. من النقاط الأساسية كيف يمكن لنا أن نحول هذه الخيارات الغذائية التي بين أيدينا بناء على التوتال كالوريز انتيك، وبناء على USDA comments، وبناء على MyPyramid food intake pattern. لدينا 1000 كالوري، لدينا 1200، 1400، 1800 لغاية 3200 كيلو كالوريز. هذا الجدول يعتبر مهم جدا حيث يعطينا وفرة بالحصول على الفروتس، الفيجيتابلز، الجرينز، الميتس، الميلكس والأويلز، ومن ثم يحسب لدينا أيضا discretionary calorie allowance. هنا نقطة مهمة جدا في discretionary calorie allowance، كلما ارتفع الاحتياج للطاقة كلما ارتفعت أيضا لدينا كمية فترة السماح أو الكمية المضافة التي يمكن أن نستطيع
إضافتها للوجبات الغذائية كأي مصدر حر من أنواع الأغذية. بالتأكيد انخفضت كمية الإنرجي، سوف تنخفض مقابلها الديسكريشنري كالوري allowance. هنا من النقاط المهمة جدا التي ينظر لها أننا في حالة التوازن الغذائي يجب أن نحصل على كمية الطاقة المدخلة تساوي كمية الطاقة المخرجة، لكن إذا كان لدينا تغير أو توجه لخفض كمية الطعام التي يمكن أو لإنقاص الوزن، فإن كمية الطاقة المدخلة يجب أن تكون أقل وكمية الطاقة المخرجة يجب أن تكون أكثر، بالعكس في حالة زيادة الوزن. A similar approach is to use food exchange list. Notice that the food intake pattern do not have a category for 2500 كيلو كالوريز. خلينا نركز بأنه الرياضية السابقة اللي تحدثنا عنها كانت بحاجة إلى 2500 كيلو كالوريز. الخيارات الموجودة كانت 2400 أو 2600. The highlights one of importance limitations of using these guidelines with athletes. These are general guidelines and not individual planned diets. هذه من المحددات والمعيقات في استعمال مثل هذه الأنظمة، أنها تعطى بناء على توصيات عامة دون أن نحصل بها على الفروقات الفردية. Also notice that the highest calorie level is 3200 كيلو calories. Some males such as endurance and ultra endurance athletes and large body strength athletes will need more than 3200 كيلو calories. كثير من الرياضيين بالأخص اللي بيلعبوا مثل التريلثون، مثل الماراثون، مثل البادي بيلدينج، قد يكون لديهم احتياج أكثر من 3200 كيلو كالوري، وبهذه الحالة يصبح لدينا ضعف في الوصول إلى هذه النسبة من خلال الخيارات الموجودة. The female athletes in this example should choose 2400 كيلو calories. This give her full pack guidelines of kinds and amounts of food she needs daily. تقريبا هي بحاجة إلى خيارات غذائية تمثل 2400 كيلو كالوريز. لم يتم اختيار 2600 كيلو كالوريز لأنه هذا سيساهم قليلا في كمية الطاقة المدخلة، مما يؤدي في بعض الحالات وفي دون تمرين قد يؤدي إلى زيادة في الوزن. Using the food intake pattern to create a one-day pattern. هنا نموذج من الأغذية يمكن أو نموذج من الوجبات الغذائية يمكن توزيع هذه الخصائص على مدار اليوم. Figure 10.6 shows a one-day diet plans developed using this food group as a guidelines. This diet contain 2400 كيلو كالوريز. هذه الرياضية ترجمت هذه التوصيات إلى برنامج غذائي يتم اتباعه بشكل يومي. هنا نلاحظ أنها احتوت على مجموعة كبيرة جدا من الأغذية ومن البروتينات. لديها نانفات ميلك، لديها أورنج جوس، لديها مارجرين. هنا المارجرين الذي يذكر في المراجع العلمية هو المارجرين الصحي الذي بني أساسا من المغذيات أو من أنواع الدهون التي تعطي الجسم وفرة من البولي انساتيوريتد فاتي أسيد، لكن ما يوجد لدينا من مارجرين في السوق إنما هو يعطينا ترانس فاتي أسيد، فهو ممنوع في هذه الحالة. بالنسبة للرياضي يعتبر خطير جدا تناول مثل هذه. صحيح تعطي وفرة في الطاقة لكنها أيضا تؤثر أثرا سلبيا على الجسم. How close does the one-day diet come to meeting this athlete's need? It's in the ballpark. The diet is slightly less than 2500 كيلو calories recommended based on 2400 كيلو calories better. The diet is also a little bit too low in carbohydrates. هنا مشكلة ظهرت في هذا النوع من الغذاء بأن محتوى الكربوهيدرات أصبح أقل من الاحتياج الحقيقي. However, if this athletes increase kilocalories to 2500 kilocalories by adding carbohydrate containing food, then she would nearly reach the recommended intake of carbohydrate. This example illustrates how general dietary patterns provide a good guidelines from which modification can be made. هنا هذه النموذج يعتبر جيد لأننا نستطيع أن نحور عليه، نستطيع أن نبدل ونغير في المحتوى فيساهم في تغيير الحالة أو المحتويات الموجودة في هذا النموذج الغذائي.
Most general dietary guidelines are developed to contain about 5 to 6 grams of carbohydrates of body weight. Recall that the minimum recommended amounts of carbohydrates for athletes in training is 5 جرام لكل كيلو جرام. General dietary guidelines are not designed to provide the amounts of carbohydrate that may athletes in training require 7 or more. هذا النظام من أنواع الأغذية وفر لنا فقط 5 جرام لكل كيلو جرام. طبعا هذا أقل من الاحتياج الرسمي، كما ذكرنا أنها كانت بحاجة إلى 6 جرام لكل كيلو جرام، والرياضيين بشكل عام لديهم احتياج أكثر من 7 جرام لكل كيلو جرام من الكربوهيدرات. Trained athletes need more extensive diet planning than general guidelines can provide. بالنهاية لكل رياضي احتياجه الغذائي بناء على طبيعة الأنشطة الرياضية التي يقوم بها، وبناء على طبيعة وفسيولوجية الجسم الخاصة به، دون النظر إلى التوصيات العامة تؤخذ بعين الاعتبار، ولكن يتم تحويرها وتبديلها بناء على حاجة الإنسان بذاته. The food intake pattern developed for MyPyramid are public domain documents and can be freely copied and distributed. Many health professions use these guidelines to provide basic nutrition information to consumers, some of whom are physically active. Those who work directly with athletic training, such as certified strength conditioning specialists and certified athletics trainers, also use these tools to communicate basic nutrition information. إذا بعض المدربين أو بعض التغذويين يستعملوا الماي بيراميد، بالأخص إذا كانوا مؤهلين للتعامل مع الأفراد الرياضيين ولديهم تدريب خاص في هذا الأمر. This helps athletes receive consistent message about the importance of nutritious foods such as fruits, vegetables, whole grains, lean proteins, beans, nuts, and heart healthy oils. إذا هنالك توصيات صحيحة جدا وحقيقية تجاه الأغذية الغنية بالمغذيات الطبيعية. These same types of food will be used to plan the athlete's diet, but the amounts of food will be determined by the intensity and duration of training. اختيار كمية الأغذية وطبيعتها يعتمد اعتمادا كبيرا على طبيعة الأنشطة الرياضية والتمارين التي يمارسها الرياضي. Trained athletes have different nutritional needs than the general population. Their diet are typically higher in energy and carbohydrate than sedentary and lightly active individuals. Some athletes may be trying to reduce caloric intake, but must do so without sacrificing adequate consumptions of carbohydrates and protein. كتير من الرياضيين بيحاولوا انهم يحصلوا على احتياجاتهم الغذائية لكن بدون ما يأثروا على محتوى الكربوهيدرات ومحتوى البروتين. Some struggle without body image and becomes fearful of eating. These athletes need more specific information and individual balanced diet. Many sports-related personnel have basic but not advanced knowledge of nutrition. كثير من الرياضيين لو ناقشتهم ستجد أن لديهم معلومات كثيرة جدا في التغذية، ولكن المعلومات الحقيقية والحرجة قد لا يصل لها الرياضي، وهو بحاجة إلى توصيات غذائية حقيقية من أخصائي تغذية. They also do not have time to expertise to evaluate the athlete's current food and the nutrients intake, recommended changes, and help create individualized diet plan. لذلك هو بحاجة إلى أخصائي حتى يحدد له الاحتياجات الغذائية والتغيرات وأيضا الفروقات الخاصة حسب طبيعة النشاط وحسب طبيعة الجسم. Individualized diet plan، تقييم أو عمل وجبة غذائية أو خطة غذائية بشكل منفصل وبشكل منفرد. Many athletes can recite what has become known as the stereotypical athlete's dinner. Planning and preparing varied meals is also a challenge if they do not already know how to do so. Most athletes find that they need to learn to cook.
في كثير من الرياضيين قد يضطر للتعلم بذاته في إعداد الوجبة الغذائية حتى يحصل على احتياجاته الغذائية. جزء أساسي من individualization هو أن يتعلم إعداد الطعام بذاته. Creating a diet that meets the athlete's need is one way to approach diet planning. Some athletes are willing to follow diet that has been created for them and they change their dietary intake dramatically and over a short period of time. But many athletes do not take this approach, rather they look to modify their current diet. في كثير من الأحيان ممكن أنه يعمل موديفيكيشن للأغذية أو للخطة التي وضعت حتى بناء على الانديفيديواليزيشن، بناء على السبيشاليتي في تحديد هذه الوجبة. Their current diet include familiar food that they enjoy and know how to prepare. However, the diet may not provide the appropriate amount of energy, carbohydrate, protein, fats, fluids, vitamins, and minerals. The key to diet planning is individualization. الخطة الأولى والعامل الأساسي الذي يتحكم في تخطيط الوجبة هو individualization، بناء على مستوى النشاط والبريفرنس للرياضي، ما هي أنواع الأغذية التي يفضلها دون غيرها. Creating an elaborate diet that does not fit into the athlete's lifestyle or includes unappealing or unfamiliar food does not make sense because it's not likely to be followed over long period. اختيار أنواع من الأغذية غريبة عن الرياضي أو غريبة عن الطبيعة التي نشأ فيها هذه الرياضي قد لا تجعل هذا النوع من أنواع الخطط الغذائية مرغوبا للرياضي. قد يتم النفور منه بشكل سريع جدا لأنها تخالف العقيدة أو تخالف طبيعة الثقافة التي بني عليها هذا الرياضي. في نهاية هذه المحاضرة نستعرض هذه الصورة لهذا الرياضي يجهز طعامه الخاص بنفسه. في هذه الحالة هو يجهز طعام غني من حيث المغذيات وأيضا شهي ويناسب احتياجاته ويناسب ثقافته دون أن يكون تأثر بالتغيرات التي وضعت في الجداول الغذائية أو غرابة الجداول الغذائية. شكرا لكم وشكرا لاستماعكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.